السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم يا شباب. ما جالكش رؤية كده فجأة لقيت نفسك أو رأيت أفعى أو حية تدفن؟ ديت بمثابة رسالة تحذيرية من الله لك لتخبرك بأن قد عمل لك سحر مدفون في ذلك المكان، لأن غالبا ما يكون السحر المدفون عبارة عن حيات وأفاعي، لأن الخدام على ذلك بيكونوا عبارة عن حيات وأفاعي. فلو أنت تعرف مكان ده فاذهب إليه وقم بنفسه وإخراج ذلك السحر، وتقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله، ثم تنفذ ثلاثا هكذا إلى غير ذلك كما وضحت. إنما أنت لو ما تعرفش المكان، يعني أنت جاءت لك هذه الرسالة بمثابة تحذير لتخبرك فقط بأن ذلك المكان هو الذي به سحر أو غير ذلك، فممكن أنك أنت يا شباب انك انتم يعني تضع يدك لو انت مش عارف تميز المكان او لا تستطيع الوصول اليه، تضع يدك هكذا كما لو كنت في الصلاة، وتقول تقرأ ما تيسر لك من آيات فك السحر بنية فك ذلك السحر المدفون، ثم تقول هذا الدعاء: كل سحر مدفون حية أو أفعى يشتعل نارا بإذن الله، كل سحر مدفون حية أو أفعى يشتعل نارا بإذن الله. بتكرر هذا الدعاء ما شئت لا يعني ليس له عدد محدد، وتدعو بما شاء الله لك من الأدعية حتى يستجيب الله لك ويتم فك السحر بإذن الله تعالى. ديت كانت حلقة النهاردة، حبيت ان انا اشاركها معاكم النهاردة. بتمنى انكم تكونوا استفدتم معانا من حلقة اليوم. لو عندكم اي سؤال او استفسار تقولوا لنا في التعليقات. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكم جميعا.